السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم تلاميذ الجد المشترك. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وعلى صحة جيدة. اليوم في هذا الفيديو غنشوفوا تمرين في الرياضيات اللي فيه سامبليفي وبالضبط كيفاش نتعاملوا مع الكسور ولي بويسونس باش اننا نردوا واحد التعبير اللي هو كبير جدا وغادي نردوه بسيط. اذا هذا هو الهدف ديالنا في هذا الفيديو. وما تنساوش دائما يعني تدعمونا بلي لايك ولي كومونتير، وإلا كنتي أول مرة تشوف القناة حاول تشترك وتفعل الجرس ديال الإشعارات بوغ يتخ انفورمي باش يوصلك دايما الجديد. وحاجة أخرى الشباب بالنسبة لهاد القناة، حاول تاني فكرت أني نخليها تكون ديال الدروس والتمارين. علاش؟ لأن بعض المرات تيدخلو الشباب، شحال من واحد تيدخل أنا حاط الدرس تيبقى يسول الأستاذ فين هو الدرس، راه بغينا الدرس كذا، راه كاين في القناة، ولكن مع كثرة الفيديوهات فيها الفروض وفيها شحال من حاجة يعني ولا يعني ما تيشوفش هذوك الدروس. وهذا انا عندي قناة رقم 2، غنخلي لكم الرابط ديالها هنا. من طبيعة الحال اللي بغى يدخل ليها نخلي لكم الرابط في هذه البلاصة هذه، يطلع لكم الرابط هنا تدخلوا ليها. هذه كنخليها الفروض فقط، نولي ندير فيها الفروض يعني مرتبين ان شاء الله. ملي يقرب الفرد الثاني ندير فيها واحد 3 النماذج ديال المط وواحد 3 ديال الفيزيك، وكذلك ناس السيزيام ولا الناس الثالثة اعدادي ان شاء الله نحاول نخدم عليهم هاد الدورة هادي. غير دابا نسالي واحد الاشغال وان شاء الله غادي نبقى معكم دائما. وهذا ما كان. اذا نبداو على بركة الله. بالنسبة للتمرين هو هذا، طالبين منا باش نسامبليفيو هادو سو فورم ديال ا على بيسونس ان فوا بي على بيسونس ام فوا سي على بيسونس كا. مزيان. اذا حنا نمشيو للاول باش يبان لينا بلان. عندنا ا est grande A égale à la puissance 2 fois B à la puissance 5 fois C à la puissance 3 divisé par A à la puissance 3 B à la puissance 2 C à la puissance 2. إذا أول حاجة هنايا شنو تيبان لي؟ كل واحد بالطريقة ديالو. أنا نوريكم طرق بسيطة، دائما أنا نحاول نعطيكم طرق باش توصلوا للنتيجة نيشان. إذا هنايا تيبان لي أ أس 3، نبدا من اليسار وتم غادي بادين بأ أ أس 3 وهنا أ أس 2. أنا بان لي باش ناخد هاد أ أس 3 ديال التحت نردها سو فورم ا أس 2 فوا ا أس 1. علاش؟ لان هادو عندهم قوتين لهما نفس الاساس، تنحتفظوا بالاساس وتنديروا مجموع الاسين. الا جمعتي واحد مع جوج تعطيك 3، دونك هاد ا أس 3 هي هادي بالحمر. مزيان. هنا بي أس 5 كاينه الفوق، وهنا بي أس 2. اذا غنحاول نصاوب واحد بي أس 2 في الفوق باش نختازل. دونك هاد بي أس 5 نردها هي بي أس 2 فوا بي أس 3. علاش؟ لان الا درتي بي أس 2 فوا بي أس 3 هي بي أس 5. وهنا هاد السي كذلك سي أس 3 وكاين واحد سي أس 2 لتحت. دونك غنحاول نصاوب واحد سي أس 2 في الفوق باش نختازل هادشي كامل باش نختازل. دونك هاد سي أس 3 نردها تولي سي أس 2 فوا سي على بيسونس 1. يعني ما درت والو غير التفكيك. ولكن دابا نورمالمون راه كاينه نتيجه غادي نختازل. هادي مشات مع هادي وهادي مشات مع هادي وهادي مشات مع هادي. شنو غيبقى لي؟ يبقى لي الفوق من طبيعة الحال هاد بي أس 3 ها هي، سي أس 1 ها هي، وبالنسبة لتحت غيبقى أ أس 1. تو سامبلومون شنو غندير؟ عندي هاد أ أس 1 كاينة في المقام، غنطلع على البسط هذا نحيد الكسر وهادي نديها هنا نديها حدا بي. ولكن خصني نغير لها الإشارة حيت هادي أ أس 1 غتولي أ أس ناقص 1. صافي حنا حصلنا على التعبير. حيت قالك في التمرين خصنا نكتبو على شكل أ أس شي حاجة فوا بي أس شي حاجة فوا سي أس شي حاجة. دونك حنا رديناها وهادشي اللي بغاو. بالنسبة لبي ا لا بيسونس موان 3 فوا بي لا بيسونس 2 فوا سي لا بيسونس 2 divisé par a moins 2 fois à la puissance moins 2 fois b du tout à la puissance 2 fois c à la puissance moins 2. إذا أول حاجة شباب بالنسبة لهادي أنا تيبان لي الله أعلم أننا أول حاجة نديروها ملي يكون عندنا بحال هادشكل هذا هادو مفيهمش الأقواس، وهادي يكفي أنني نمشي نيشان نحيد الأقواس. هي الأولى أول خطوة ديرها. مزيان. دونك هادي غنحيدو لها الأقواس ونحيدو سي 2 هادي اللي لتحت. إلا حيدت الأقواس وحيدتو سي 2 خص هادو سي 2 ندخلها مع أ وندخلها مع بي. باش ندخلها مع أ كاينة هنا أ أس ناقص 2. إلا دخلت لها أس 2 غتولي هي أ أس ناقص 2 في 2 هي ناقص 4 هي هادي. وبالنسبة لبي هي أصلا راه بوحدها، دونك كندخل عليها أس 2 غتولي هي بي أس 2 هي هادي. دابا أنا درتهم بالخضر باش يبانو. دابا تهنيت من الأقواس وهاد لا بيسونس الثانية صافي مشات. شنو بقى لي هنا؟ تتبان لي واحد بي أس 2 كاينة تماك وكاينة تماك، نطيروها هي هادي. هاد بي أس 2 خصنا نحيدوها.
إلا حيدناش غيبقى لي أ أس ناقص 3 ها هي، سي أس 2 ها هي، ولتحت غيبقى أ أس ناقص 4 ها هي، و سي أس ناقص 2 ها هي. دونك مكاين والو. شنو غندير عاوتاني؟ إذا شنو غندير؟ هاد كاين عندي أ أس ناقص 3 الفوق، وهنا أ أس ناقص 4. إذا هادي كبر من هادي في لا بيسونس. إذا نحاول هادي نردها ندير فيها أس ناقص 3 باش نختازل. دونك إلا بغيت هاد أ أس ناقص 4 نردها تكون فيها أس ناقص 3، غندير هي أ أس ناقص 3 فوا أ أس ناقص 1. صافي هادي هاد أ أس 4 رديتها بهاد الشكل هذا، هي أ أس ناقص 3 فوا أ أس ناقص 1. ما درت والو. علاش؟ لأن إلا جمعتي هادو إلا درتي الضرب ديال هادو يعطيك هي أ أس ناقص 4. مزيان. ولكن دابا راه درنا نورمالمون. دابا غيبان لينا اختزال. واخا اختزال غتمشي أ أس ناقص 3 مشات. شنو غيبقى؟ سي أس 2 ها هي، ولتحت غيبقى أ أس ناقص 1 سي أس ناقص 2. دابا مزيانة. هاد أ أس ناقص 1 غنطلعها كيف العادة، ولكن غنبدل ليها الإشارة تولي أ أس 1. وهاد سي أس ناقص 2 غنطلعها حتى هي الفوق وغتولي سي أس 2. يعني وكاينة واحد سي أس 2 الفوق. إلا درتي سي أس 2 ودرتي عاوتاني سي أس 2 هي تولي سي أس 4، ومكايناش بي. مزيان. هذا هو الاختزال. بي بالنسبة للسي. سي عندنا كذلك بحال هذيك اللي يلاه دوزنا، ولكن هي فيها الأقواس الفوق. إذا أول حاجة الشباب هي نحيد الأقواس. مزيان. باش نحيد الأقواس هادي غندخل عليها أس ناقص 2. كاينة واحد 2 هنا هي أس ناقص 4، هي أ أس ناقص 4. هاد بي أس ناقص 3 ندخل عليها 2 تنديرو الضرب، هي أ أس ناقص 3 في ناقص 2. ناقص 3 في ناقص 2 هي 6، حيت غتمشي ناقص مع ناقص. ها هي بي أس 6. سي أس 5 هي بلاصتها. أ أس ناقص 1 هو. هادشي ديال المقام ما مكيوش، يعني بقى كيف ما هو. هنا شنو غندير؟ لاحظوا معايا هاد أ أس ناقص 1. دابا ولينا تنتعلمو، دابا دغيا غنجاوبو على هادشي. هاد أ أس ناقص 1 غنطلعوها الفوق. إلا طلعناها الفوق غتولي هي أ أس 1. مزيان. إذا إلا طلعناها الفوق غتولي أ أس 1. إلا ضربنا أ أس 1 في أ أس ناقص 4 غتعطينا هي أ أس ناقص 3. إذا الفكرة هي أننا غنطلعو هادي هنا تولي أ أس 1، وغدير أ أس ناقص 4 في أ أس 1 غتعطيك أ أس ناقص 3. وهاد بي أس 6 مع بي أس 6 راه غتمشي. ها هي هادي مع هادي غيتختازلو. صافي غيتختازلو. شنو بقى الفوق؟ بقات السي أس 5 ها هي، وهنا السي أس 2. هادي طلعناها وهادي تختازلات، وهنا بقات السي أس ناقص 2. صافي مزيان. هنا أ أس ناقص 3 ها هي، وهاد السي أس 5 ها هي، وهاد السي أس ناقص 2 غادي نطلعها الفوق. غادي نطلعها الفوق غتولي السي أس 2. طلعنا الفوق هي السي أس 2، وهادي ها هي هنايا بقات. هادي السي أس 5 في السي أس 2 هي سي أس 7. ندوزو دابا للأخرى. دي. بالنسبة لدي فيها أ أس 8 بي أس ناقص 2 سي على بيسونس موان 1 دو تو على بيسونس 2. دونك هادشي لتحت نخليه كيف ما هو. غادي نحيد الأقواس. باش نحيد الأقواس غندخل 2 مع 8 توليو 16، حيت تنديرو الضرب 2 في 8 هي 16، هي أ أس 16. وبالنسبة لبي أس ناقص 2 غندخل عليها 2 غتولي أس ناقص 4، وهاد سي أس ناقص 1 غندخل عليها 2 غتولي سي أس ناقص 2، ولتحت غنخليه كيف ما هو. هنا هادي شوفوا معايا عندنا أ أس 3 لتحت، وهنا أ أس 16. هاد أ أس 16 نردها تولي هي أ أس 13 فوا أ أس 3. علاش؟ لأن 13 زائد 3 هي 16. مزيان. وهذا هادشي نخليه. واخا دابا غنختازلو. شوفوا معايا غتختازل أ أس 3 مع أ أس 3، وهنا السي أس ناقص 2 غتختازل مع السي أس ناقص 2. علاش هادي السي أس ناقص 2؟ علاش؟ لأن السي أس ناقص 3، هاد السي أس ناقص 3 رديتها هي السي أس ناقص 2 في السي أس ناقص 1. دابا غنختازلو بهاد أ أس 3 مع أ أس 3 السي أس ناقص 2 مع السي أس ناقص 2. شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي بي أس ناقص 4 الفوق، و أ أس 13 ها هي، وهنا بي أس 5، وهنا السي أس ناقص 1. تو سامبلومون هنا شنو ندير؟ هاد بي أس ناقص 4 نردها هي بي هادي غنطلع هادي غادي نطلعوها. هاد بي أس 5 نطلعوها الفوق تولي بي أس ناقص 5 ها هي، وهاد السي أس ناقص 1 خليتها. ماشي مشكل، تقدر نتا إلا فهمتي هادشي تقدر تطلعهم كاملين في مرة. هنايا أ أس 13 ها هي بي أس ناقص 9. علاش؟ لأن ناقص 4 ناقص 5 هي ناقص 9. سي أس ناقص 1، ودابا هاد السي أس ناقص 1 اللي بقى غنطلعوها هنا تولي السي. I ain't going for murder. Oh.
catch me, you're never gonna catch me.